الجنيه المصري بيرتفع ارتفاع طفيف ليصل إلى 52 جنيه و76 قرش في البنك المركزي المصري. أهلا بكم في قناتكم المتخصصة واللي بتتكلم عن أسعار العملات الأجنبية والدولار في السوق المصري. نبدأ على بركة الله. سجل الدولار الأمريكي تراجع طفيف أمام الجنيه المصري اليوم، وده ظهر في أغلب البنوك العاملة في مصر. في البنك التجاري الدولي سعر الدولار وصل 52 جنيه و52 قرش للشراء، 52 جنيه و62 قرش للبيع. أما في البنك المركزي فسجل الدولار 52 جنيه و62 قرش للشراء، 52 جنيه و76 قرش للبيع. في البنك الأهلي المصري سجل الدولار 52 جنيه و56 قرش للشراء، 52 جنيه و57 قرش للبيع. أما في بنك مصر سجل الدولار 52 جنيه و66 قرش للشراء، 52 جنيه و67 قرش للبيع. في بنك الإسكندرية سجل الدولار 52 جنيه و55 قرش للشراء، 52 جنيه و68 قرش للبيع. بشكل عام السوق في حالة هدوء نسبي مع تراجع بسيط في السعر، وده ممكن يكون بداية لحركة جديدة خلال الأيام اللي جاية على حسب العرض والطلب والتغيرات الاقتصادية. لو عايز توصل لأسعار الدولار والذهب لحظة بلحظة، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس، واكتب لنا في الكومنتات ايه رأيك، شايف الدولار هينزل تاني ولا هي؟ سلام.